energy و fighting على ارض الملعب، هيك قدرنا نربح. لعبنا كثير منيح defense، لعبنا مع بعض، كسرنا ال home court advantage تبع طرابلس. وهلا على غزير، يعني بدنا هيدي بعده اول game، ما صار شيء بعد، focus تبعنا حيكون على ثاني game ان شاء الله بنربح. الاجنبي الجديد لعب great defense، فات مع الفريق، لعبنا منيح مع بعض، وقت نلعب منيح as teams we can win ان شاء الله. Thank you، مبروك.